مساء الخير على الجميع، واليوم رجعنا لكم فيديو جديد. خليكم معنا لنهاية الفيديو لحتى تشوفوا شو جبت لزينب ب20 شيكل. شو جبت لك يا زوزو بال20 شيكل؟ مفاجأة كثير، بس بديش اورجيك اياها. اخر الفيديو بنورجيهم اياها. اليوم احنا كمان بنصور بدون بابا. انت مش شايفين. اكيد. اليوم كمان احنا بنصور بدون بابا، لانه بابا مشغول ومش حيصور معنا اليوم. فقررنا نصور لكم الفيديو انا لحالنا، انا وزوزو ومين؟ وميمي. وميمي وقعت على راسها. لا من سنتين بتقع على راسها. كل يوم، كل يوم وقعة جديدة، صح؟ هاي راسها زي هيك. عشانها بداية المشي، كل ما بتمشي بتتخبط. شايفينها راسها؟ كتير كتير وارمة راسها. ماما أول ما وقعت ميس. هي بتورجيكم. واو يا ماما، خلص. بابا بابا. ايش أول ما وقعت مسك ايش؟ ايش تحكي؟ بدها تبوسهم. عسل يا ناس، أحلى بوسة من ميمي لإلكم، لأحلى متابعين. طبعا ما ننسى ال like وال share وال subscribe، لأنه إحنا وصلنا ل80,000 مشترك. وشدوا الهمة معانا لحتى نوصل ل100,000 مشترك و100,000 مشاهدة. أجواء ميمي هذه لحتى نكمل معاكم. شو يا زوزو؟ ونطلع معاهم بث مباشر ويسألونا كل أسئلتهم اللي بدهم إياها. وشكرا على التعليقات بالفيديو السابق اللي قبل هذا لزوزو. فجأة مش مش هتعرف شو، مش هتعرف. طب هم حكوا لك بالفيديو السابق، كتبوا لك تعليقات حلوة ووصل الفيديو ل 3400 مشاهدة. انا بدي اعطيهم 400 دولار. واو، بدي اعطيك 400 دولار زوزو. هم كمان بدهم يعطوكي، بدهم يدعموكي ووصلوكي لل100,000 مشترك. هاي القرد، هاي القرد. عيب يا ماما، اختك حبيبتك شطورة مسوكة. هي اجى ابراهيم المشاغب. خلص يا ماما. حردت. لا طب ماشي، خليكي عندك. محدرت. شو يعني محدرة؟ محدرت. وهيك راضيناها ورجعت تاني تصور الفيديو. بدهاش تصور وابراهيم معانا. ليش بدكيش تصوري؟ خروش الحاجة. بخروش؟ بده يخرب المفاجأة، ما خربهاش هو. خلص. كمان ميمي زعلت وكانت تعيط. ليش بتعيطي يا ميمي؟ عشان هيما. تضربيهاش عشان ما ترجعش تعيط. ايوه اضحك بسنانك. اضحك يلا. كانت زمان تعملنا فطيزة. عيب. ايوه ايوه ايوه. بكتافها. يلا اعملي bye للمتابعين، اعملي hi. يلا ميمي اعملي. يلا بوسة للمتابعين. يلا مسوكة، مسوكة بوسة. يلا بوسيهم بوسيهم. يلا احلى تحية لكم كلكم. يا عيني مسترنا. يلا احكي لهم bye. عملت لهم bye. خلص باخر الفيديو بنعمل bye. وخلينا نورجيكم شو هي المفاجأة. يلا ورجيهم يا زوزو. امسكي. عالسكت. عالسكت. يلا اول واحد ارفعي. اندومي. انا من زمان مش شايفين وما كانش موجود. اليوم اول يوم ينزل هذا النوع من الاندومي. كمان هو في كان بهارات. في بهارات بالخضار. شو كمان شرينا؟ شو؟ طب قديش شريناه؟ استنى بدي اعدلكم. 7. ب7 شيكل تقريبا، 2 دولار وإشي باكيت الاندومي. طب يلا ورجيهم الإشي التاني. يلا 1 2 3 امسكي. انطراف. جبنة. عشان مش لاقيين حاجة، كل يوم بناكل خبز حلو. طيب قديش سعرها يا زوزو؟ 10 شيكل. صح. صارت ب10. أول مرة شريناها كانت ب11، المرة هاي شريناها ب10، يعني 3 دولار وإشي برضو. وفي بهارات هيو. وفي بهارات. متحمسة نعمل لك إياه على العشاء؟ أنا اعملوا لي إياها الحين. هلا إيش بدك إياه؟ بعمل لك إياه، بس لازم مين يكون؟ إبراهيم، عشان تاكلوه مع بعض. أروح أنادي إبراهيم؟ لا إبراهيم خلاص طلع، بس يرجع بنعمل لكم إياه مع بعض. شو حابة تحكي للمتابعين؟ مبسوطة على اللي ماما شرت لك إياه؟ مبسوطة، مبسوطة كثير. شايفين أبسط إشي بفرح أطفالنا، لأنه هالشغلات ما شافوها من فترة طويلة، يعني إلنا تقريبا 6 شهور بدون حاجات أطفال. طبعا هي كتير كتير أصرت بدها اندومي، كان في Bake Rolz، في قسماط، في كتير شغلات، في عصير. بابا حكى بدي اشتري لكم قسماط. قسماط بده يسيبه في الليل من رفح ان شاء الله. ب10 شكل الواحد تقريبا، ب10، في ب20 كمان، في ب20 وفي ب10. الكراكر ب20 اعتقد، وهذاك ب10. بابا حكى بدي اشتري لك الابو ال10. يعني الحاجات البسيطة، يعني مثلا هذا الاندومي كان بشيكل، اليوم شريناه ب7. باكيت صغير. باكيت صغير. القسماط كان ب2، لا يتعدى 2 شكل او شكل ونص، اليوم ب20. صح يا مسوكة؟ صح. مسوكة بتحكي لكم بنشوفكم في فيديو جديد، خليكم معنا. سلام.